من هو شيخ القبيلة؟ هذا هو شيخ القبيلة. انت شيخ قبيلة انت؟ إيه. هاي وش القبيلة اللي انت شيخنا عليها؟ قبيلة محمد الشلاق. قبيلة عبد الشلاقي. ونعم يا شيخ، ونعم بك يا شيخ. هل يضيفك وش تعطيه يا شيخ؟ أعطيه هدية. وش؟ حلم. ما تقصر يا شيخ. اي والله كفو يا شيخ. رايتك بيضة يا طويل العمر. تبيني اعطك ورا الحين؟ لا والله لا يا شيخ، والله ما حكي. استر علينا يا شيخ. ما حكي يا شيخ. كم لك مستلم الشيخة يا شيخ؟ سنتين. جديد على الشيخة. والله نعم يا شيخ. البس يزهاك البس، يزهاك يا طويل العمر. وش اسم قبيلتك؟ تنتين. لا قبيلتك وش اسمها الشيخ اللي انت شيخنا عليها؟ كثير. كثير؟ والله. ونعم يا شيخ، ونعم. البس يزهاك يا طويل العمر. بس اول مرة بالكمبيوتر. اسمع، اول مرة اشوف شيخ لابس قبوع وبشت. وين شماغك؟ هذا هو قل مع محمد. مع محمد. ايه. بعد احنا مودين الشيخ عنده غزوة. إيه. وين غازي يا الشيخ؟ بالحاره الثانية. بالله؟ إيه. عندك غزوة عليهم؟ إيه. كفو، يلا احنا نجي. انا عندي جلسة بخار. الشيخ عنده جلسة بخار. ايه تعبان الشيخ. الله يستر. امسك. يا ويلي. هذا منو يا صي؟ منو؟ لا بخار. يمزح عليك. اول شيء انت شيخ ولا ما انت شيخ؟ شيخ على وشو؟ على القبيلة. على قبيلة منو؟ على راسي يا شيخ من فوق. تامر. مستتبه يا شيخ. الحمد لله. سم يا شيخ. سلامتك يا شيخ، ان شاء الله تقومنا بالسلامة سالم غانم وتمسك قبيلتك زين. اي يا شيخ. كم عندك فرد بالقبيلة؟ 2 ولا 5؟ كثير. اي انا وغانم الشلاقي. انتم بالقبيلة شلون ترقصون؟ لعبتكم وشي؟ رقصتكم حقت النصر وشي؟ يا سلام عليك يا سلام. اسم الله. شوف كذا. خلاص بس يكفي. ايوه. لا شوي يا شيخ، شوي. ايوه. يروح يشرب علاجه. ايه؟ يشرب علاجه بشق. ايه بيت الشعر. عشان يقعد بكره الامور كويسة يا شيخ. عشان الغزوة يا شيخ لازم نغزي مع فجة الضوء. خلاص يا شيخ. شاطر. جبس محمد الشلاقي. هذا اللي شوف جبس القبيلة. شو هذا جبس؟ بنغزي عليه. هذا جبس قبيلتك. ايه دمي رجاله. من هو الرجال؟ وهذا مالك يتحرانا. صح يا شيخ. صح. يلا الحين ايش عنده هذا؟ ذبحكم الجوع والله. السلام عليكم. بوب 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 بوب. كل هذا تنتظرونا؟ ايه انتظركم. عاشوا. يلا وين؟ يلا اصيل، يلا ندخل داخل تاخذ علاجك. يلا يا شاطر يلا. انا اتحرك باكر الصبح.